بعد ما سينا الفرحة، والفرحة مازال ما سالتش، ولكن نهضروا شوية على المباراة صراحةً. ما نهضروش على التكتيك ولا نحلوا المباراة لأن صافي عطا الله عطا، الكأس ديناه. ولكن هذه المباراة هذه من أمتع ومن أجمل ومن أفضل المباريات في تاريخ كأس العرب. مباراة في استاد لوسيل، نفس المباراة ديال الأرجنتين. هاد الملعب هذا تحديدا، هذا الملعب هذا فيه شي حاجة ماشي عادية، فيه شي حاجة ماشي نورمال. يعني ضروري ما تلعب في واحد الماتش اللي يكون فيه تاريخي في كل نهائي ديال كأس العالم ونهائي ديال كأس العرب. 3-3 في 3-2، مباراة دراماتيكية، مباراة عالمية، مباراة صراع بين الأردن والمغرب. صراحة واحدة من أجمل المباريات في تاريخ البطولة. طبعا حريمة كرة الذهبية، أفضل لاعب في البطولة بن عبيد، أفضل حارس في البطولة بن عبيد. هذا ماشي بحريمة، ماشي حريمة، هذا زول حريمة وعمل بوسكيت. حرفيا أفضل خط وسط كاين حاليا في المنتخب الوطني، لا الأول ولا الثاني في الارتكاز، لا الأول ولا الثاني ولا الثالث في الارتكاز. حريمة صراحة أفضل لاعب رقم 6 في المنتخب وفي البطولة كاملة. كيفاش كيخرج بالكرة، كيفاش كيضغط، كيفاش كيدافع، كيفاش كيصنع. صراحة أسطورة من أساطير خط الوسط في الكرة المغربية، ربيع حريمة. والله هذا الانسان هذا نعيو ما نشكرو فيه، بطل الكان وبطل الشان كما كنقولوا، بطل كأس العرب، كيخدم بالنية، كيخدم بواحد الثقة، بطل ثلاثيه الاولمبيات برونزيه في اولمبيات باريس. يعني الحاجه اللي كيدخل ليله كيخرج بيدو عامرين، ما كيخرجش بيدو خاوين، كيخرج بيدو فيها شي لاقه، فيها شي حاجه، فيها شي خربيشه، فيها شي حاجه. كيخدم من نيته الرجل. رابع كاس العالم، افضل ثالث في اولمبيات باريس، بطل كأس أفريقيا الأقل من 23 سنة، وبطل كأس أفريقيا الأقل من 17 سنة، وبطل كأس أفريقيا للمحليين، وبطل كأس العالم أقل من 20 سنة، وبطل كأس العرب في قمة العرب وفي بطولة مخصصة للعرب. المغرب اكتسح كل شيء في 5 سنوات اللي دازت، ما شاء الله وتبارك الله. بالنسبة للحريمات، هذا هو التقييم ديال الحريمات اللي ما عرفش حريمات في البطولة كاملة. شوف صفرة واحدة، اللاعب ارتكاز، لاعب 6 صفرة واحدة، وشوف التقييم دارو في البطولة كاملة. ما شاء الله كما كنقولوا له سيرخيو بوسكيت بالقناع الجديد. ولكن انا مع وايدي خصني ضروري نشكر هذا الانسان هذا، ما عطاش الكرة المغربية، ولكن حاليا يستاهل هذا اللقب، وعطى الكرة المغربية بالتحركات ديالو. يعني لولا حمد الله في هذه المباريات الاخرانيين كنا بلعنا شي حاجه ماشي نورمال. والله صراحه عبد الرزاق حمد الله واحد من اساطير المنتخب في هذه البطوله هذه. تخيل معايا شحال لعب 3 بارديدوس ولا 2 بارديدوس اللي لعب فقط، اللي انطرد ولعب 16 دقيقه، ومساهم باربعه الاهداف، واربعه الاهداف مهمين في ادوار خروج المغلوب وفي الفينال. لكن نهضروا الاهداف اللي مهمه، ماشي هدف زايد او هدف، الهدف اللي مهم هذا هو اللي جابنا